سمسم شفناها خطية جوعانة، شفناها جوعانة خطية ميتة من الجوع، ولازم نطيح نجيب لها اكل. فطومة نزلي تجيب لها اكل، ما طول ذني المواعين، هذن المواعين هي. انا وين خليتهن؟ لازم تجيب اكل وتعال تعال. ها شباب، خطية هي ميتة من الجوع شباب، هي وجهالها، تريد ترضع جهالها خطية. شوفوهن سمعوهن شلون ينوصن. لازم هسه نحط لها اكل. خطية ترى بالليل باردة والجوع هي. نسدها من هنا، نحط لها اكل ونسد هاي من هنا احسن. وهن شلون جوعانات؟ وهن ها سمسم. طيب سمسم بقى شلون جوعانة؟ هاي جوجاية، هاي جوجاية، هاي جوجاية، هاي تصير بنت سمسم. شلون افتهمتوا يعني؟ اقف خلنا نطم جوا، اقف اقف اقف. يا ريت طلع الباع، طلعت سمسم خراب عليك. هاي سمسم بعد جهال نايمات، طيب نايمات. خطية باردة دفيات، بس يلا سد هذا هيج. لا أم ترد تجي ترد. زيتونة، هاي زيتونة. والله ميتات من الجوع. طبعا يا شباب هسه راح احنا نعطي هنا اكل، نجيب لنا اكل. هاك بابا كافي. جاي مستغربة كلش كلش مستغرب. هاي سمسم، تعال سمسم، سمسم جوعانة؟ هسه نجيب لك اكل. تعال طب جوا، تعال طب جوا حتى نجيب لك اكل. طبناها جوا وهسه راح نجيب لها اكل. هذا نسده احنا، ما نخلي هذا بالليل نسده. وانا هاي كاميرا، هاي كاميرا حاطها عليها. بس خلينا نجيب لهم اكل ونجيكم. خلينا نجيب لهم اكل ونجيكم شباب. طبعا بعد ما خلينا هنا اكل وقعدنا ياكلن سمسم، وجاية شبعانه من الساعة اكلت وقعدنا ياكلن، بس خدت تاكل سمسم حتى ترضع جهالها. يلا في مال الله شباب، في مال الله شباب، نلتقيكم فيديو ثاني. في مال الله.